اكو شخصية مطلوبة اليوم، تمام؟ هاي الشخصية جدا خطرة، متواجدة بالمدينة، تمام؟ تمام. نعم سيدي. راح نتجه عليها بقرية غرب الأنبار. اجتنا معلومات استخباراتية انه اكو شخص مطلوب للعدالة. جاهزين نتحرك له؟ جاهزين. جاهزين ان شاء الله. تمام. تدرون الشخص اللي يموت شنو مصيره؟ والله ما يعرفون فقار. اللي يموت شنو مصيره؟ خمنوا، يعني اريد واحد منكم يخمن. الجنة. الخرا ياكل الدود صرمه. شباب خوفتهم فقار. انتم كلكم رتب ما شاء الله عليكم، يعني اشوفكم كلكم رتب. ها؟ العد شلون فقار؟ هاي افضل كتيبة عنا، هاي اقوى كتيبة جايبين. ملازم مختار او عريف سام. نعم سيدي. ايوه. الهمر الاخيرة، الهمر الالية الاولى راح تصير درع واحد، الهمر الثانية جبل واحد، الهمر الثالثة جبل اثنين، والهمر الاخيرة جبل ثلاثة، جبل العمليات. تمام؟ علم. منو راح يقود جبل واحد؟ منو راح يقود؟ تعال تعال، مو هذا، تعال. حسين قود جبل واحد. من جوال جبل ثلاثة، درع واحد، جبل ثلاثة، تسمعني؟ اسمعك. تمام. حالي واضح. اوقف لي. استرو الزم لي gunner، انزل انزل الزم لي gunner يا استرو. انزل لي gunner. ميتال انزل. الزم لي gunner استرو. تعال رافي، الزم السوق، تعال تعال، سوق جبل الاثنين. سيد اسمي علي. عافية علي، اصعد ياهم. جاهزين؟ جاهزين سيدي. جاهزين. مسافة الأمام 20 متر. 20 متر بين كل همار وآلية، كل آلية وآلية 20 متر مسافة الأمان. من جوال درع واحد إلى كافة القطاعات على مسمع من النداء، رجاء الحيطة والحذر والانتباه الشديد. راح نتحرك على مناطق تابعة للتنظيمات الإرهابية، الرجاء الحيطة والحذر والانتباه. حسب المعلومات اللي جتنا من الاستخبارات، اكو امير للتنظيمات العصابات الارهابية متواجد حاليا داخل احد القرى في صحراء الرمادي. اليوم راح نتجه عليه وان شاء الله فمثل ما قلنا لكم الحيطة والحذر والانتباه الشديد، قد يكونون مسلحين باسلحه متوسطه وثقيله. علم سيدي. Channel timed out. من العدو سيدي. ما اسمعك سيدي. لاحظت حركة لي قدام، احتمال سيارة مفخخه. لحد الان ما مشي مبين. تحرك؟ تابعت طابع، يلا طابع، تحرك بسرعة. دينار سيارة مفخخه؟ سيدي في اشتباه كبير انه تكون مفخخة. عمليات راح يبنون روبوت؟ سيدي جاري تأمين الروبوت. خلينا ينزلون الجنود بسرعة. جبل واحد، جبل اثنين. احتمال هاي مفخخة تكون. ماشي شباب؟ سيدي عندك قذيفة عالجة؟ بابا شنو بالقاذفة تعالج؟ تريدها تطيق؟ سام بلغ العمليات، خلي يأمنون روبوت. سيدي تم طلب الروبوت من الهندسة، عم بيتم العمل عليه، خلال دقائق بصير بوصل للموقع. هاي مفخخة، هاي مفخخة. خلي يتقدم الروبوت. تمام سيدي. شباب تشوفون هذا هذيك سيارة مفخخة، فراح يروح عليها، راح يحاول يبطل القنبلة أو يفجرها، حسب يعني إنه إذا صعبة يفجرها الروبوت، إذا سهلة يفككها للقنبلة. الله يستر. بالك خاف تطق. والله شوف لي جواها اكو قنابل لو لا، تاكد لي بالكاميرا. تمام، علم سيدي. سيدي، طلعت مفخخة. مفخخه؟ نعم، رح يتم التعامل معه من قبل الروبوت. تمام، دير بالك، خليه يبتعد الروبوت. زرعت قنبله؟ تم زرع القنبلة، نعم سيدي. ابطال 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 ابطال. هاي جاي شو اسمه جاي يطق شو اسمه العتاد اللي بيها. للأسف سيدي، طلعت حاوية على قنابل عنقودية. الحمد لله، الحمد لله. يلا تحركوا، الحمراء تحركوا بسرعة. جبل 1، جبل 2 للسيارات، حاول تخلي مسافة أمان، لا تقربوا كتير من السيارة المفخخة، حتى لو انفجرت ممكن يكون بقلبها قنابل تانية. سيدي، سيدي، على الأغلب في قدامنا حاجة سيدي، يرجى الانتباه. وين؟ سيدي، على قدامك 200 متر، انتبه سيدي. اجتنا هلا معلومة من فرقة الهندسة، في درون طار سيدي وقدرنا نشوف انه في حاجز، انتبه سيدي. سيدي، عيني على آلية. سيدي، في آلية، في آلية عم تتقدم. شايف آلية، شايف آلية. اشتبك اشتبك اشتبك. جاي يتحرك، جاي يتحرك، جاي يتحرك. افتر افتر افتر، رجع ورا السيطرة، رجع ورا. دير بالك سيدي، دير بالك. مرة ثانية تقدم. دبابة قدامي، دبابة قدامي. احنا ضربنا، حرقنا حرقنا. تعال تحرك تحرك تحرك. دير بالك دير بالك، قتلت قتلت. سيدي. في ارتكاز جاي يتقرب علينا، في ارتكاز جاي يتقرب علينا، في ارتكاز جاي يتقرب علينا. اخذ cover، اخذ cover، دير بالكم. احمد، عينك على اليمين، احمد على اليمين. دير بالك ابو الفرقه الذهبيه، دير بالك دير بالك. دير بالك جدرني. عندك جدي station، جدي station. على كيف شباب، دير بالكم. عمليات، المصابين، رتبوا امورهم. صار عندي كوك، دير بالك، صار عندي cook off. ترى ذولي لاغمين السوق لغم. يا الله، صعب السوق صعب.